الفاشن العربية المتعيط السلام عليكم لا كاين هانا داير هانا اذا كتسبق على اخبار الفاشن المغربية البنت لقيناها هنا هي اذا السفر امني كبير هنا بمنطقة ميلان زهران الحمد لله اننا لقاو البنت معليش محمد معليش الاب ديالها فحال هاي السيرية الحمد لله تم العثور على الطفلة الحمد لله تزبين خلاص اخبار في المغربي المعطيات غادي نعطيوها لكم اللي غادي نخرجوا من لابيجي باش نعرفوا البنت شنو واقع عليها بالضبط لاننا وصلنا في واحد المرحله ديال الهيجان ديال الناس وكان استنفار امني كبير الفجر المغربيه الحمد لله الحمد لله كنا كيسحبنا ان البنت وفات لكن الحمد لله هاي دخلت قدامنا في ولايه الامن ان البنت سالمه غانمه هزا واحد البنت الجيران ودخلت مع الفارقو لابيجي اللهم لك الحمد ان البنت تصابت سالمه غانمه ما فاتش حاجه لقاوها في الطوبيس ديال بيلان زهران معنا الجاره ديالها تكلمي اختي الحمد لله حنا لقيناها بخير وعلى خير الحمد لله رجال الامن كلهم تبارك الله وصلوا عندي ما جلسوش الجيران اصحاب كلهم الحمد لله دابا لقيناها في بيلان زهران في الطوبيس دابا راه جابوها رجال الامن لولايه الامن هنايا دابا راه داخل باقي ما عرفناش شنو كاين المهم انها راه باقا حيه على قيد الحياه الحمد لله هذا رجاء من الله كنا كنطلبوا الله سبحانه وتعالى الليل كامل انها باش نلقاوها سليمه وما فيها شي حاجه الحمد لله هذا الشيء انت كلشي معنا من ضمن ليكيب اللي كنا مفرقين باش كنقلبوا على هاد البنات هذه سبعة قسمين وحنا في ليكيب ديالنا كنا كل واحد كيقلب قنت ما خلينا غابات ما خلينا حتى شي قنت اللي قالوا لنا علقوها فيه وما مشيناش ليه والحمد لله دابا عطونا خبر انها في الطوبيس بيلان زهران منين بعد ما انتقلنا للطوبيس من بعد ما انتقلنا للراني الحنشه ديال عين السبع مشينا ما خلينا حتى شي بلاصه وما لقينا حتى شي حاجه بدون جدوى الحمد لله عاد خبرونا بانها راه لقاوها في الطوبيس في بيلان زهران وملي ما التحقنا بها لبيلان زهران لقينا رجال الامن داوها للولايه دابا حنا جينا للولايه لقيناهم دخلوها دابا كنتسناو ننتظروا يخرجوا الناس يدخلوا معاها باش يقولوا لنا اشنو كاين هما الان مخرجين البنت من ولايه الامن في لومبيلونس مشكورين لكل رجال الامن الوطني صراحه الله لانهم تجندوا كاملين كلشي تجند من اجل العثور على الطفله فلهم جزيل الشكر وصلت سيارة الإسعاف باش تهز الطفلة وديها المستشفى الإدريسي إذا الحمد لله الحمد لله البنية سالمة غانمة اللهم لك الحمد هيا البنية خرجت سالمة غانمة اللهم لك الحمد